السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أصدقائي الأعزاء؟ يا رب تكونوا كده بخير. كل عام وانتم بخير، كل سنة وانتم طيبين. يا رب تكون الفترة اللي فاتت سنة عدت عليكم بخير وسلام. النهاردة إن شاء الله هنستكمل الجزء الثاني زي ما وعدتكم كده من المحاضرة اللي فاتت، اللي كانت هتكلم عن ال HSE Overview أو نظرة عامة على السلامة والصحة المهنية. دي بالنسبة احنا قلنا هنا الموضوع دوت بيخص الناس اللي هي حابة ان هي تخش في المجال او عاوزة تاخد فكرة عن المجال ال HSE. في بعض الناس بتحب تغير كارير، او في ناس عاوزة تعرف ايه هو ال HSE. في عجالة كده احنا في الجزء الاول اتكلمنا على تعرفنا على مفهوم ال HSE وعرفنا الاهداف بتاعته، وعرفنا يعني ايه ال 4M. اللي ما كانش يعني حضر معانا الجزء الاول ممكن يرجع ليه، هتلاقوه ان شاء الله في الوصف، انا هحط لكم الرابط بتاعه. تعرفنا على الفور ام، وتعرفنا على التايب اوف هازارds او انواع المخاطر اللي هي ممكن تكون موجودة في مكان العمل، واحنا ايه دورنا في التحكم في المخاطر دي. وكمان اتعرفنا على الحوادث والاثار السلبية التي تنتج عن الحوادث، اللي هي ممكن تأثر على سير العمل وتأثر على الحياة، طبعا حياة الأفراد وحياة العمالة وحياة كل من هو داخل العمل. وصلنا في النهاية عند نقطة الكنترول اوف ورك أو التحكم في العمل، ودي من أحد العناصر الأساسية أو المهام الأساسية اللي أنت تضمن بيها سلامة بيئة العمل، وتكون بيئة خالية من المخاطر أو من العواقب الوخيمة أو الحوادث أو أي شيء غير مرغوب فيه. طيب، قبل ما ابدا اي اكتيفيتي او اي نشاط، خلينا كده الراجل بتاع ال HSE لازم يكون ملم بالمخاطر اللي موجودة في مكان العمل، ويكون عارف ازاي يعرف يعمل عليها كنترول. يعني ايه كنترول؟ الكنترول انا لخصته في 5 مراحل. المراحل دي انا بشبهها ان هي زي التروس، زي ما احنا شايفين كده قدامنا. لو اي جزء او اي مرحلة من المراحل دي وقفت هتعطل او هتأثر بالسلب طبعا على عملية التحكم. انا اعملها هنا طبعا من وجهة نظري ومن واقع الخبرة، يعني انا بحاول ابسط لكم الموضوع، بس هو موضوع الكنترول ورك ده موضوع كبير جدا، واللي عاوز يقرا فيه يقرا فيه كتير، يعني ملوش حد يعني. طيب، اول خطوة قبل ما ابدا اي عمل، او صاحب منشأة او اي فرد عاوز يقوم مثلا اعمال انشائية داخل المحطة مثلا، ولنفترض ان احنا الاعمال بتاعتنا اعمال كونستراكشن، هي الاعمال الانشاءات. اول حاجه المفروض يقوم بيها بنسميها البلاننج او البلان ذا ورك، يخطط للعمل، يعني يكون عنده خطه. خطه بتقول فيها ايه الاعمال او ايه هي الاكتيفيتيز او ايه الانشطه اللي هيقوم بيها المقاول دوت او الشركه التي تقوم بها الاعمال. طيب، البلان بيحتاج ايه؟ بيحتاج تجهيزات. فبنقول يعني مثلا ابدا اعمل بريبريشن للاعمال بتاعتي، لازم قبل ما اقوم بالعمل، وانا دول ليا دور طبعا الراجل بتاع ال HSE او راجل السلامه والصحه المهنيه، من اول مدير السلامه والصحه المهنيه لغايه التكنيشنز اللي موجود في الشغل، المفروض يبقى عارف الخطه دي او عارف البلان دوت او عارف الخطوات اللي العمل اللي هتتم. فالبلان بتشمل البريبريشن، هي عمليه تجهيزات. ولنفترض مثلا عندنا عمليه تركيب لمواسير على بايب راك مثلا، او تركيب معدات باستخدام اوناش. طيب، انا هبدا اجهز ازاي او احط الخطه بتاعتي ازاي؟ اول حاجه بحط خطه زمنيه. الخطه الزمنيه دي مثلا بقول ان الاكتيفيتي دي هتاخد لي من شهر، شهرين، سنه، سنتين، او هعملها في يوم او يومين. هشتغل مثلا دي شيفت، هشتغل نايت شيفت. كل دوت بحطه عندي في البلان. طيب، بعد ما بحط البلان بتاعتي ببدأ أشوف التولز والأدوات اللي أنا هستخدم بيها في العملية بتاعتي. يعني إيه؟ أشوف عدد العمالة اللي أنا هحتاجها قد إيه، نوعية العمالة أو الكفاءة بتاعتها، الكواليفيكيشن بتاعتها. مثلا محتاج مثلا بحرية، محتاج ريجرز اللي هم الناس، طبعا ريجرز اللي هي الناس الخاصة بعملية الليفتنج وعمليات الرفع. محتاج أوناش، محتاج مكن لحام، محتاج مثلا مواتير، محتاج فريق للسلامة والصحة ان هي الاشراف على الاعمال السلامة في المكان، محتاج مهندسين ذو كفاءة وذو اشتراطات خاصة.
طب هل الكلام ده متوفر عندي ولا مش متوفر؟ لان دي من الحاجات دي كلها لو انا مش حاطها في البلان، مش حاطها في البريبريشن، دي بتقابل لنا احنا مشاكل كتير جدا اثناء الشغل. يعني ايه؟ يعني بتفاجئ مثلا انا شغال بالليل والناس مش جاهزه، الناس مش محضره التولز. على سبيل المثال مفيش اضاءه كافيه. طب ليه مفيش اضاءه؟ لان احنا نسينا نحط مثلا او نقيم الاضاءه بالليل، فقلنا احنا كشاف واحد يبقى كافي، لكن اتضح لنا ان مثلا الورك اريا او مكان العمل مكان شاسع او مكان كبير، فبالتالي محتاج اعداد او عدد كبير من الكشافات او اعمده الاناره. فبالتالي الشغل ممكن يتعطل او ممكن يحصل تجاوز. في بعض المقاولين بيتجاوز، والتجاوز ده بينتج عنه انه بيشتغل بطريقه غير امنه. ففي مرحلة البلاننج او مرحلة التخطيط او البريبريشن للشغل، دي مرحلة مهمة جدا بحيث ان انا ابدأ ارتب الاعمال بتاعتي. طبعا بحدد المكان بتاعي، بحدد المعدات، بحدد المان باور. كويس. طيب دي كانت بالنسبة لي خطوة سريعة طبعا في عملية البلان والترتيب والتجهيز للشغل. طيب تاني خطوة احنا بنسميها البيرمت وورك، اللي هي البي تي دبليو. البيرمت وورك ودي اللي هي تصاريح العمل، ودي اهم تولز في ايد طبعا الراجل اللي هو التنفيذي وراجل السلامه والصحه المهنيه، اللي هي بتضمن لي التحكم في الاعمال وضمان بيئه عمل امنه وخاليه من الحوادث. للاسف في بعض الناس كتير جدا بتخالف البيرمت وورك سيستم او نظام تصريح العمل، وان شاء الله هبقى اعمل لكم محاضره خاصه سبيشال على البيرمت وورك. لكن انا عاوزك تعرفوا دلوقتي ان هو البيرمت عباره عن وثيقه بين جهتين. طبعا هو بيختلف من شركه لشركه، اللي احنا بنتكلم عن بصفه عامه. هو البيرمت ده بيبقى وثيقه او دوكيمنت يعني بين جهتين، جهه طالبه تنفذ الشغل وجهه تانية اللي هي مسؤوله عن مكان العمل او تصدر له الاعمال. الجهة مثلا اللي طالبة ان هي تقوم بالاعمال بنسميها دايما البرفورمنج اوثوريتي او الجهة المنفذة للاعمال، وده في الغالب بيكون المقاول. طب الجهة المانحة للتصريح او في دي في الغالب بتكون يا اما العميل او مثلا الاي بي سي كونتراكتور اللي هو المقاول العام اللي هو بيقوم بالاشراف على المشروع او بتنفيذ المشروع. طبعا تصاريح العمل دي ليها عدة أنواع، منها تصريح الأعمال الساخنة، تصريح الأعمال الباردة في الكونفاين سبيس اللي هي الأماكن المغلقة، أعمال رفع، راديوجرافيك تصوير إشعاعي، مثلا دخول معدات. لو أنا شغال مثلا في لايف اريا يبقى في تصريح فتح محتويات اسمها بريكنج كونتينمنت. وبعض الأماكن بيبقى فيه طبعا الاكسكافيشن ده بيبقى شهادات، وفي بعض الأماكن بيدخل معايا اللوك أوت تاج أوت ليها تصريح بتختلف حسب مكان المكان. المهم اللي عاوزك تعرفه ان التصريح الهدف الاساسي منه ان هو بتحكم في المخاطر الموجودة في مكان العمل، بتحكم في المخاطر وبتحكم طبعا في السي موبس او الاعمال اللي هي المتداخلة والاعمال المتلازمة. يعني ايه اعمال متداخلة؟ يعني طبعا هو في الاساس السي موبس دي هو تداخل فيزس. يعني ايه فيزس؟ يعني مراحل من المشروع. يعني انت بادئ مثلا مشروع من مرحلة الانشاءات لغاية تسليم مفتاح، فبدأ مرحلة اسمها الانشاءات، بعد كده مرحلة اسمها بري كوميشننج، بعد كده كوميشننج، وبعد كده الستارت اب مرحلة التشغيل. فتداخل المراحل زي الانشاءات مع البري كوميشننج وعملية التشغيل دي بسميها سي موبس simultaneous operations. وفي بعض الناس بتعتبر في المرحلة الواحدة زي الانشاءات او الكوميشننج او الستارت اب تداخل الاعمال من الانشطة المختلفة زي عملية رفع مثلا وعملية حفر بجانبها، ده برضو سي موبس. هو يعتبر نوع من انواع التداخل الاعمال، لكنها مش فيزيس مختلفة، لكنها تداخل في اكتيفيتيز مختلفة. فالتصريح العمل من اهم ادواره او من اهم الاهداف الاساسية ليه ان هو بيعمل كنترول على الاعمال دي وتحديد المخاطر بحددها ووفر الاجراءات الوقائية ليها. طبعا بالتفصيل هنتكلم عليه ان شاء الله في محاضرة تانية. طيب برضو تصريح العمل بيبقى دايما راجل الاتش اي سي من احد التولز المهمة جدا اللي هي بتبقى في ايده ان هو بيبدأ يعمل سايت انسبكشنز، بيعمل فحص. طبعا زي ما هنتعرف بعد شوية ايه المهام بتاعتي انا كراجل اتش اي سي، المهام بالتفصيل عشان تبقى عارف دورك ايه. ان انا بعمل جوينت سايت انسبكشن بين الراجل اللي هو البرفورمنج اوثوريتي والايشوينج اوثوريتي. طبعا نسيت اقول لكم الجهه اللي بتصدر التصريح بنسميها ايه؟ ايشوينج اوثوريتي.
فبيعمل سايت انسبكشن، بيعمل فحص على المكان العمل، وبالتالي بضمن ان مكان العمل ده لسه مكان امن وان هو مناسب لبدء الاعمال، وبالتالي بديله التصريح انه يبدا يشتغل الاعمال. طبعا التصريح ده بيبقى محدد المده، محدد المكان، محدد الايه المعدات والافراد. طيب تالت حاجه او تالت مرحله او تالت ترس زي ما احنا بنتكلم هي البروسيدرز اللي هي الاجراءات. في بعض الناس بتحب تشتغل بالخبره. يعني ايه؟ يقول لك انا عندي الثقه، يعني انا لو اشتغلت الشغلانه دي مثلا 20 سنه 30 سنه، عارف انا طريقه الصيانه بتاعه المعده دي بتتعمل ازاي. في واحد يقول لك تركيب المواسير او تركيب البايب راك انا عارف طبعا من كتر الخبره، يعني طبعا عارف ان الونش المفروض يقف على الوضع الفلاني، انه البومه بتاعته يكون طولها قد كده. ما باجي ادكك المواسير، معلش اعذروني هتكلم بقى بلغه السايتس، بدخل او بعمل اريكشن للماسوره، انا كده عارف الطريقه. يجي واحد تاني يقول له لا، الطريقه الانسب ان الونش لازم يقف مواجه للبايب راك من الناحيه التانية. في حد تاني يقول لك لا، ده في حفر، الحفر طبعا جنبيه احنا هنفرد الركيزه بتاعه الونش مثلا نص ركيزه ونفرد ربع ركيزه. كل الكلام ده طبعا كلام مش مظبوط. اللي بيوحد الكلام دوت او بيوحد طرق العمل الامنيه بنسميها الاجراءات السلامه يا صاحبي، اللي هي بنسميها في النهايه البروسيدرز. البروسيدرز دي بتبقى اجراءات مكتوبه ومتفق عليها، وطبقا طبعا للستاندرز والكودز وقوانين طبعا الدوليه وقوانين الحكوميه بتاعتك، ان انت بتبدا تحط لكل اكتيفيتي او كل نشاط اجراء او بروسيدرز. يعني مثلا عمليه الرفع على سبيل المثال فبنعمل حاجه اسمها الليفتنج بروسيدرز، عمليات الرفع. فاتكلم في البروسيدرز دي طبعا على السكوب بتاعها، يعني الرفع السكوب ده بيشمل مين، الاهداف بتاعه الاجراءات دي او البروسيدرز دي. بتكلم فيها بقى على الستبس اللي هي خطوات عمليه الرفع، وايه الريكويرمنت، ايه الحاجات المطلوبه، وايه اجراءات السلامه المطلوبه بامان، والسبيكس المواصفات مثلا. يعني ايه؟ يعني مثلا الونش وهو مثلا بيشتغل في ظروف جويه، مثلا السرعه مثلا 32 كم الساعه، اوقف الاعمال. البروسيدر بتقول لي لما باجي اشتغل جنب الحفر يبقى في مسافه امان مثلا بين الونش والحفر. لما يكون في ونشين بيرفعوا مع بعض يبقى الاجراء بيقول لي مثلا في حاجه اسمها كريتيكال ليفت بلان، وهكذا. فالبروسيدرز دي من الحاجات المهمه جدا اللي ابدا اتحكم فيها او اتحكم في العمل اللي هو الورك، واتحكم في مخاطر العمل، واقطع بالشك ان ما يبقاش في مجال للاراء الشخصيه. يعني ما يبقى في توحيد في خطوات العمل. طبعا ما يبقاش وجهات نظر هي اللي بتحكم الشغل او بتتحكم في الشغل، وبالتالي يبقى في فوضى، وبالتالي يبقى في مخاطر كتير في مكان العمل. فبالتالي البروسيدر بتنظم لي وبتعمل لي اللي هي الريجوليشن، يعني هو الريجوليتور او المنظم للاعمال او خطوات العمل اللي بشتغل بيها. تمام. طب في امثله على البروسيدرز دي؟ عندنا امثله كتير، زي مثلا الورك بيرميت، ده من احد البروسيدرز. الكونفاين سبيس، الوركينج ات هايتس، السكافولدنج، السقلات، الليفتنج، الاكسكافيشنز، مثلا الكوميشننج والبري كوميشن والستارت اب والبي بي اي مثلا انسبكشنز، عمليات السلالم، كل حاجه دي بنعملها بروسيدرز. وطول ما انت شغال في المشروع ممكن تجدد البروسيجر وتحدثها. طبعا الستاندر بيقول ان انت كل سنه المفروض بيعدي عليه او يحصل اي حوادث لا قدر الله، او يحصل اي مراجعه او اوديت، ببص على البروسيجر بتاعتي واعمل لها ابديت او تحديث. طيب الترس الكبير والمهم جدا بالنسبه لنا يا جماعه اللي هو الريسك اسسمنت او تقييم المخاطر. واحنا اتكلمنا وادينا فكره كده يعني ايه تقييم المخاطر، وتعرفنا يعني ايه ريسكس. وان شاء الله في انا كنت عامل محاضرتين قبل كده على الريسك اسسمنت، ممكن احطه لكم في الوصف تحت، وان شاء الله هبعيد المحاضره الثانيه هعملها بالعربي تقييم المخاطر. هنتعرف برضو فيها نبذه على ازاي احدد المخاطر اللي موجوده في مكان العمل، وازاي اعمل لها تقييم، وبعد التقييم ابدا اخد الاجراءات الوقائيه لها. فالريسك الاسسمنت من احد التولز المهمه جدا اللي ببدا اعمل فيها او بتساعدني في التحكم في ظروف العمل وبيئه العمل. احنا قلنا الريسكس او المخاطره هي احتماليه حدوث
المخاطر بتأثير عالي او بشدة عالية. لا، قلنا الريسك هو عبارة عن السيفيريتي في البروبابيلتي، وانا شرحتها في الجزء الاولاني اللي هي اللايكليهود في احتمالية حدوث الخطر في شدته او الكونسيكونس بتاعته. وقلنا في حاجة اسمها ماتريكس، وببدأ احلل المخاطر. طيب انا في التصريح العمل بطلب الوثيقة بتاعت الريسك اسسمنت، او ما يعادلها زي حاجة بنسميها الجوب سيفتي اناليسيز او الجوب هازارد اناليسيز. كل حاجات او وثائق او الدوكيومنتيشن بتبقى اتاشمنت مع تصاريح العمل، بحدد فيها الريسكس بعد ما عملت لها ايفالويشن او تقييم، والاجراءات اللي انا هاخدها قبل ما ابدا الاعمال بتاعتي. بالتالي انا كده دي من احد التروس المهمه اللي ضمنت بيها التحكم في الاعمال، وهي تقييم المخاطر، وده درس مهم جدا. طيب هاجي اقول دوري انا ايه كراجل بتاع الاتش اس سي؟ لا، انا لازم اكون عارف ايه هي المخاطر اللي موجوده عندي، او ايه الريسك اسسمنت الموجود. طب انا طلعت التصريح وطلعت الريسك اسسمنت والورق كويس، وحطيت الاتاشمنت في الورك بيرميت. انا الراجل بتاع الاتش اس سي اللي هو الاتش اس سي اوفيسر او الاتش اس سي انجينير او الريبريزنتيف اللي موجود في مكان العمل، وتاكد ان في معمول حاجه اسمها ريسك اسسمنت وتصريح العمل. هل هكتفي بهذا؟ لا طبعا، انا دور مهم جدا. الدور بتاعي انا راجل اتش اس سي لازم ابقى فاهم كويس جدا ايه اللي مكتوب في ريسك اسسمنت. في اخر الجزء ده ان شاء الله هوريكم كده نبذه سريعه على ابلكيشن او تولز ازاي اعمل ريسك اسسمنت في عجاله لو في وقت ان شاء الله. لازم اكون فاهم ايه هي الاجراءات بتاعتي، ولازم اعمل لها ترانسفير لمين؟ للمشرفين في العمل والعماله الموجوده عندي، من خلال بقى ميتنج، من خلال التول بوكس توك اللي هو بنسميه بري جوب سيفتي ميتنج، او التول بوكس توك اللي هو قبل بدايه العمل. يبقى ده من احد الادوار الاساسيه بتاعتي، ان انا بعمل ترانسفير للمخاطر والاجراءات الوقائيه. مش يبقى الورق موجود ومرفق بالتصريح وبحطه كده على جنب، خلاص العمليه دي ليها معمول لها تقييم مخاطر، والعامل طبعا بيشتغل ولا عارف ايه يعني ايه المخاطر اللي ممكن تعرفها. طبعا العامل ما يعرفش يعني ايه ايفالويشن، ما يعرفش يعني ايه اقول له دي هازارد وعمل ايه الريسك، والريسك بيساوي الهازارد في السيفيرتي. مش هقول له كده، انا هقول له لا انت عندك، خلي بالك عندك 1 2 3 ومطلوب منك 1 2 3. ده اللي بلخصه له في الريسك اسيم. حتى في احد المشاريع كنا بنعمل حاجه اسمها ايه، هازارد بلان او جوب هازارد بلان. ايه هي؟ بلان، خطه بتقول لي المخاطر عندك و الاجراءات بتاعتك. عشان كده احنا بنعمل حاجه اسمها ميثود اوف ستيتمنت، وبنعمل حاجه اسمها جي اس اي اللي هي جوب سيفتي اناليسيس. على طول بخلص بقول له ايه الاكتيفيتي اللي موجوده والمخاطر اللي موجوده عندي. طيب الترس الاخير، وده من احد التروس المهمه جدا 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 في التحكم في الاعمال. انا شخصيا كل ما بنيجي نعمل انفستيجيشن على الحوادث بنلاقي تقصير في الترس دوت، وهو المونيتورنج، المتابعه والريفيو والسوبرفيجن والاشراف على الاعمال. اي ترس من التروس اللي فاتت دي كلها لو ما طبقتلوش او وفرتلوش متابعه واستمراريه باستمرار هتقف من التروس دي. بمعنى ايه؟ بمعنى انا عملت بلاننج وعملت تصريح وعملت بروسيدر ريسك اسسمنت في اليوم الاول، جيت تاني يوم حصل ريلاكسيشن، ما عنديش اشراف، طبعا البيرمت تاني يوم حصل فيه تقصير، البروسيدرز ما اتطبقتش، التصريح اتاخر في الامضاءات بتاعته، الريسك اسسمنت ما حصلش ترانسفير. بالتالي انا ما اتبعش ده كله، يبقى اصبح عندي هنا بيحصل ديفيشن، بيحصل تقصير في بيئه العمل، بيحصل دلوقتي لاج في الايه بنسميه السوبرفيجن، يبدا يحصل منعكس طبعا على البيهيفير او السلوك بتاعت الافراد اللي موجوده في مكان العمل، وده بالتالي بيؤدي الى ايه؟ اقتراب المخاطر اللي موجوده عندي، اللي بيسميها مخاطر ايه؟ كامنه او العدو الموجود عندي. فالمونيتورنج او السوبرفيجنز او الاشراف المناسب، مش اي اشراف، ده من احد الوسائل المهمه جدا لتنفيذ العمل والتحكم في الاعمال. يبقى لازم اوفر مشرفين ذو كفاءة. بالتالي انا راجل ك اتش سي، لو انا شغال مثلا اتش سي مانجر، قبل ما ابدا المشروع بتاعي او ابدا تحديد الاعمال بتاعتي، لازم اتاكد من الاورجنايزيشن اللي عندي، من الكواليفيكيشن بتاعت الناس اللي شغاله معايا. وبالتالي احنا هنا الخبره بتبقى مطلوبه خصوصا في الاتش سي. اقول للناس اللي بتشتغل معايا حتى لو جديد ما يقلش مثلا سنتين خبره، يعني عنده كواليفيكيشنز، عارف يعني ايه اتش سي، عارف يعني ايه شخصيته ايه،
ازاي يتحكم في المخاطر، ازاي يتعامل مع الافراد، ايه السكيلز وايه المهارات اللي موجوده عنده، بحيث ان انا بتعامل مع الراجل اللي موجود في مكان العمل بتعامل معاه ب يعني بشده وبلين في بعض الاوقات، لازم اكون اجريسيف في بعض الاوقات، لازم اكون حكيم في بعض الاوقات، ازاي ادي تريننج، ازاي اعمل كوميونيكيشن مع الناس بتاعتي. كل الكلام ده طبعا بتبقى صفات وسكيلز ومهارات موجوده في المرشدين. طب هل هو الاشراف على الاتش اي سي كفايه؟ لا طبعا، الاشراف المتزامن على الاتش اي سي هو الاشراف على الاعمال الانشائيه او اعمال طبعا التشغيل. المشرف الاساسي طبعا هو اللي بيقوم بالعمليه مش الاتش اس سي، يعني الراجل اللي بيركب المواسير او قلنا بيلحم فوق ده لازم يوفر مشرف جيد. يعني ايه مشرف جيد؟ هل هو عشان يبقى مشرف كواليفايد او ذو كفاءه ان هو بس بيعرف يلحم، ولا بيبقى عارف يعني ايه يقرا بروسيدر، يعرف يعني ايه ريسك اسسمنت، يعني ايه تصريح، يعني ايه يعمل بلان ويرتب للشغل بتاعه، وفي نفس الوقت يعني ايه يعمل تول بوكس توك للناس. انا الراجل بتاع الاتش اس سي بساعده بس مش اكتر في موضوع التول بوكس توك. يبقى احنا كده اتفقنا يا شباب ان احنا عشان اتحكم في الاعمال بتاعتي لازم اتاكد ان كل التروس دي طبعا تبقى ماشيه مع بعضيها وبسنكرومايزيشن، يعني بايه؟ بتزامن، مفيش ترس يمشي عكس التروس كلها. تمام كده. واتاكد ان التروس دي كلها بتشتغل مع بعضها في هارموني ومفيش اي ترس يبقى واقف، بحيث اضمن في كنترول للاعمال. طيب بالنسبة للسيفتي مانجمنت سيستم، وطبعا هو الموضوع ده كبير انا مش هتقل عليكم فيه، انا بس هديكم فكرة ان اي نظام ناجح، اي نظام في الدنيا ناجح لازم يبقى فيه حاجه بنسميها مانجمنت سيستم. احنا ك اتش اس سي عندنا في حاجه اسمها الاس ام اس او السيفتي مانجمنت سيستم. السيستم ده ليه اليمنت وليه عناصر في الدنيا كلها. طبعا للمبتدئين او اي حد مبتدئ عشان يبدا الاكتيفيتي بتاعته لازم يشتغل في خلال سيستم قوي، والسيستم دوت بيدير المنظومه او بيدير التروس اللي احنا اتكلمنا عليها. طيب هو في قاعده طبعا احنا بنسميها البلان دو تشيك ريفيو، اللي هي طبعا اللي هي الاليمنتس اللي انا قلتها في تحكم الاعمال. المفروض عندك اي سيستم المفروض بيبدا ببلاننج، بعد كده بيبدا بعد البلاننج يبقى عندي اوبجكتيفز وعندي اهداف، ابدا اشتغل في الاهداف بتاعتي دي والاوبجكتيف بتاعتي. بعد كده اعمل تشيك اتاكد ان الاهداف بتاعتي بتمشي او بتتنفذ بطريقه سليمه. بعد كده اعمل ريفيو ومراجعه، ولو في اي تقصير او ما حققتش الاهداف بتاعتي ابدا اعمل ابديت وتغيير. طيب احنا ك اتش اس سي في السايت، انت المفروض الراجل اللي هو موجود في مكان العمل لازم يشتغل من خلال سيستم ناجح او نسميه اس ام اس او سيفتي مانجمنت سيستم ناجح في مكان العمل. مش هنخش فيه في عجالة، بس احنا طبعا السيستم ده بيتكون من عناصر متعددة. ممكن يبقى فيه اول حاجة بنتكلمنا عن حتة الكنترول، ازاي بعمل كنترول على الدوكيومنتيشن والوثائق والبروسيدر اللي موجودة عندي. ازاي بعمل انسبكشنز واعرفك يعني ايه انسبكشن وفحص، بعمل فيه يبقى فيه element خاص بالريسك اسسمنت. الامرجنسي اللي هي الطوارئ وخطط الطوارئ وازاي استجيب لخطط الطوارئ. فان شاء الله بعمل لكم كده ايه ديسكشنز او حديث لكل جزء من دوت في الفترات اللي جايه ان شاء الله. فيا ريت تتابعونا كده، ولو يعني لو فعلنا الجرس طبعا وفعلنا المتابعه ان شاء الله كل الكلام ده هتلاقوه على القناه بتاعتنا. برضو من السيستم لازم يبقى فيه تريننج بروجرامز ودوكيومنتيشنز موجوده، في انترنال اوديتس وانسبكشنز فيها. طبعا قلنا كواليفايد اتش اس تيم، وقلنا اللي هو الايه الاورجانيزيشن بتاعتك. ولازم السيستم بتاعك بيتقاس. يعني ايه بيتقاس؟ يعني ميجرابل. يعني انا بقول انا عندي سيستم وكل حاجه، طب السيستم ده البرفورمانس بتاعه ايه او الاداء بتاعه ايه؟ يبقى لازم عندك في حاجه اسمها كي بيرفورمانس انديكيتور، في ميجرابلز تولز او تولز بتقيس عشان يبقى اتاكد ان السيستم ناجح او بيحقق الاهداف لازم اقيسه. فهعرف لكم طبعا في السلايد اللي جاي يعني ايه ميجرابل بيرفورمانس او ازاي بقيس البرفورمانس. لازم يبقى فيه طبعا elements خاص بالكوميونيكيشنز والتواصل مع الافراد والتواصل مع العاملين في مكان العمل، واقول ايه الخطط والاستراتيجيات بتاعتي والبروسيدرز بتاعتي اللي موجوده. والاليمنت العاشر لازم يبقى فيه لستة من القوانين. طبعا احنا قلنا بنشتغل من خلال القوانين الدوليه والقوانين الايه الحكوميه اللي موجوده في مكان العمل. وفي الاخر طبعا المانجمنت بيعمل ريفيو على السيستم دوت، طبعا سواء الاتش اس سي مانجمنت والتوب مانجمنت. ده كان في عجاله كده الاتش اس سي مانجمنت الاتش اس سي مانجمنت سيستم. طيب برضو انا لو تخيلت ان انا
راجل شغال HSE. طبعا هو الجزء ده ما يهمناش، احنا طبعا دلوقتي في جزء في حاجة، بس احنا ما بنيجي نشتغل في اعمال الانشاءات او اعمال المقاولات، او زي ما انا قلت في بداية المشروع، ان اي شركة بيكون ليها بيزنس بتبدأ بتدور على السمعة بتاعتها، بحيث ان هي ايه تضمن سلامة الافراد وسلامة الايه التنفيذ المشروع بتاعتها. فبنبدأ بكرايتيريا كده، بنعمل حاجة اسمها سيلكشنز للمقاولين بتاعتنا اللي بدنا ايه نختارهم. فالسيلكشنز او اختيار المقاول بيبدأ زي ما قلنا، بيبدأ في سايكل او في دايرة. الدايرة دي بتبدأ بمراحل متعددة. من احد المراحل دي بشوف فيها البرفورمانس او الاداء بتاعة السلامة والصحة المهنية بالخاص بالمقاول. وانا زي ما قلت لكم يا جماعة ان البرفورمانس بتاعي والاداء بتاعي دلوقتي بيحدد مصير الشركة بتاعتي، وبناء عليه البيزنس بتاعي بيزيد او بيقل. طيب، برضو انا مش هشغلكم موضوع السلكشن بتاعت المقاولين لان ده كورس كبير، لكن اللي عاوزك تعرفه ان احنا بنعمل فيه حاجه اسمها بري كواليفيكيشنز. بنقيم المقاولين وبنعمل لهم سيلكشنز، وبعد ما اعمله سيلكشن ببدا معاه وبختاره المقاول اللي هو بيتنائم معاه بالنسبه للبرفورمانس بتاعي، وابدا معاه في السايت او في الشغل. طيب، اول ما بيبدا معايا في الاعمال، اول حاجه طبعا ببدا فيها، انا كده خدتوك على طول في البدايه، ببدا اجهز، او من احد الانشطه بتاعتي راجل كاتش سي، ببدا اجهز الديليفربلز بتاعتي. يعني ايه ديليفربلز؟ اللي هي البروسيدرز بتاعه المشروع. انا الشركه بتاعتي فيها بروسيدرز، لكن لما اجي انفذ المشروع بتاعي لازم يبقى فيه بروسيدر خاصه بالمشروع، زي ما قلت لكم من احد الكنترولز على الاعمال اللي هي الورك بروسيدرز. طب انا ليا دور كاتش سي، كل الاطراف بالمراحل المختلفة ليها ادوار في الدليفرز، بس طبعا في ليفل معين. يعني مثلا اتكلمنا على الاتش سي مانجر، هو من الراجل دوت هو اللي بيبقى بارتيسيبيشنز او بيشارك في البروسيدرز دي، واحيانا بيعملها بيكون الكفاءة معانا. طب اللي اقل منه شويه ليه دور، الدور بتاعه ان هو يكون فاهم البروسيدرز دي ويكون عارف بينفذها ازاي، بتطبق ازاي. طب الراجل الفني اللي موجود في مكان العمل، من الواجبات بتاعته والمسؤوليه بتاعته ان هو يقدر يوصل للبروسيدرز دي او الاجراءات دي، وان هو ينفذ الموجود فيها، وبعدين يعملوا ريفليكشنز او بيعكسوا على الايه العاملين الموجود في السايت. طب في عندنا بعض الامثله من البروسيدرز دي، حاجه بسميها الاتش اس سي بروجرام، في بعض الناس بيسميها اللوس بريفنشن بروجرام، في ناس بتسميها الكونتراكتور مانجمنت بروجرام، ايا كان فاهم بيسميها الاتش اس سي بلان. دي كلها من الوثائق المهمه جدا، ودي بتبدا بدايه اي مشروع. اي بدايه المشروع ببدا احط البروجرام بتاعي. طب الاتش اس سي بروجرام هو بيبقى فيه هي خطة يعني ايه؟ خطة تنفيذ المشروع وخطة الاجراءات والبروسيدرز اللي هتبقى المشروع. طبعا بيبقى فيها حاجة اسميها البوليسي، وببدأ الأهداف بتاعة المشروع، ببدأ أشوف الأكتيفيتي والأنشطة وإيه الخطوط اللي أنا هبدأ أمشي عليها، من حيث أو الإجراءات السلامة اللي هبدأ عليها في كل الإيه خطوات السلامة. أنا مش هتكلم عن ال HSC بروجرام دلوقتي، لكن أنا ممكن أعمل لها برضه سيشن منفصلة. لكن لازم تعرفوا إن لازم يبقى فيه HSC بروجرام محطوطة وموضوعة في مكان العمل. ال HSC بروجرام دي هي تعتبر بالنسبة لك هي الكتاب أو هي الريفرنس بتاعك كمشروع، هي والعقد بتاع المشروع أو التعاقد بتاع المشروع. عندي بقى من احد البروسيدر حاجه بسميها الوست مانجمنت بروجرام، اللي هي المخلفات او التحكم في المخلفات الموجوده في مكان العمل. طبعا مكان العمل بينتج عنه مخلفات خاصه ب اعمال الانشاءات، مخلفات خاصه ملوثات، مواد كيماويه. كل المخلفات دي لازم اتحكم فيها بطريقه امنه، من حيث التداول، من حيث التخزين، من حيث الايه التعامل معاها، بحيث اضمن سلامه الافراد وسلامه البيئه المحيطه وسلامه الايه المنشات المحيطه بيها. طبعا من احد الدوكيومنتيشن اللي هي الامرجنسي بلان، اللي هي خطه الطوارئ. وكلنا عارفين طوارئ هي حوادث مفاجاه بينتج عنها كوارث او ينتج عنها اصابات، منها الحرائق، منها الانهيارات، منها الاصابات، ومنها الاكسبلوجن والى اخره. وبعض طبعا السيناريوهات بتبقى موجوده في خطط الطوارئ. وانا كنت كاتب مقال قبل كده على موقع الاتش صورة على الامرجنسي بلان، وازاي ابدا اتعامل مع الطوارئ او الريسبونس بتاعي، وبحط فريق الطوارئ بيبقى فيها طبعا فريق الطوارئ والخطط والدريلات الموجوده عندي. من ضمن البروسيجرز او الاجراءات اللي هو الورك بيرميت، وانا اتكلمت عنيها، والريسك اسسمنت، والبري كوميشننج والكوميشننج او ستارت اب بروسيجرز. طبعا دي اول حاجه ببدا بيها معايا في المشروع او في السايت بتاعي. طيب، نيجي بقى للنقطة المهمة اللي انت ممكن اي حد يسألك فيها دلوقتي، انت دورك ايه
او ايه هي المين اكتيفيتي بتاعتي انا ك HSE او ال HSE كوردينيتور او منسق السلامة او اخصائي السلامة او الفني الموجود. انا عامل لكم الملخص ده في 2 السلايد دي يا جماعة. لو اي حد بيحاول يعمل مثلا ابديت للسي في بتاعته، لو خد الكلام دوت بتلخيص كتبه في هيئة نقط، دي بالظبط هي الريسبونسبيلتي، المسؤوليات بتاعتك. احنا عاملينها من الواقع، انا مش جايبها مش ناقلها من حته، لا هي دي فعلا الحاجات اللي انت بتقوم بيها يوميا، المفروض ان انت بتطبقها يوميا. هي ممكن تزيد ممكن تقل، لكن ده الاكتيفيتي او المين اكتيفيتي اللي ما يقوم بيها راجل السلام. طيب نبدا مع بعض. احنا بنعمل ايه؟ اول حاجه انا بعملها او الراجل بتاع الاتش سي بيعملها، المفروض بيحط حاجه بنسميها تريننج بروجرام. انت راجل بتشارك في التريننج وفي التوعيه وفي الاويرنس بتاعه العاملين الموجود في مكان العمل، فلازم تبدا تعمل حاجه اسمها تريننج ماتريكس. بتحط سكيدول للتدريب. طب التريننج دوت بيتنوع، ممكن يبقى ايه ديلي، ممكن يبقى ويكلي، ممكن يبقى مانثلي، ممكن يبقى ييرلي. انا طبعا عندي في انواع من التريننج. عندي تدريب بسميه تدريب داخلي وخارجي. طبعا الداخلي اللي هو داخل الموقع او مكان العمل. الخارجي لو انا هدرب الناس بتاعتي او الشركه او المؤسسه بتهتم تدرب الناس، تديهم سيرتيفيكيشن وشهادات مثلا خارج، بتاخد كورسات بره بعيد عن مجال العمل، وبعد كده بياخد شهادات ان الراجل ده مدرب فيه او واخد سيرتيفيكيشن في حاجه مميزه، مثلا بحري او مسميه ريجرز او راجل بتاع سائلات، فبياخد شهاده ان الراجل دوت متخصص في السائلات. فانا دوري ك HSE لازم اعمل بروجرامز. طب البروجرام ده فيه ايه؟ البروجرام ده بيبقى فيه خطه زمنيه، بحط فيه ايه هي التريننج توبكس المفروض الافراد بتاخدها. طيب التريننج توبكس دي على اي اساس؟ هل بحطها عشوائي؟ لا، بتاكد من مراحل العمل. انا في مرحله طبعا السايت او مكان العمل ما بيبدا في انشاءات، بيبدا بمرحله اولانيه اللي هي البريباريشن، الاعدادات. فالمرحله دي بيبقى فيها مخاطر معينه، فما فيش عندي شغل على العالي، فما اجيش انا اعمل تريننج بروجرام حاطط وركينج ات هاي. طب انا لسه على الارض ولسه ما حفرتش، ليه احط شغل على العالي؟ فببدا في مرحله اللي هي بتاعه المعدات الثقيله، ابدا اعمل تدريب على المعدات، تدريب الناس ازاي تتعامل مع الهيفي ايكويبمنت، ازاي الحفر او لو في بيولوجيكال هازاردز مثلا تعابين، مخاطر بيولوجيه، كل الكلام ده بيبقى احطه في التريننج بروجرامز بتاعي. طيب في انواع طبعا، بحط الماتريكس دي وبعملها ابديت طبعا كل ايه شهر. في حاجة أساسية طبعا اللي هو بنسميها الأورينتيشن أو السيفتي اندكشنز، ودي من الحاجات الأساسية اللي ببدأ أحطها أو الراجل بيبدأ أحطها بتاع ال HSE، اللي هي الأورينتيشن. في الأورينتيشن دي عاوزة محاضرة لوحديها. ليها elements، بحط فيها نبذة مختصرة عن كل activity في مكان العمل. بعرفك أماكن العمل، بعرفك فيها خطط الطوارئ الموجودة في مكان العمل، بعرفك إيه أدوارك و الالتزامات اللي المفروض تطبقها في مكان العمل في موجودة في HSE orientation طبعا، والبوليسي بتاعت موجود الأمان. من أنواع التريننج طبعا احنا بنعمل حاجة اسمها ديلي تول بوكس توك او ويكلي ماسيف تول بوكس توك. بنعمل حديث كده مع الافراد اللي موجوده في مجال العمل، نشره مثلا. طبعا الديلي تول بوكس توك مش انت اللي بتعمله، الراجل بتاع الاتش سي، لكن بيعملوا ايه مشرف الايه الاعمال. بيتكلم فيه زي ما احنا قلنا عن تقييم المخاطر، الخطوات بتاعه العمل، الستبس بتاعه الاكتيفيتي، والمخاطر والمسؤوليات المطلوبه منه في اليوم. لكن الويكلي ماسيف تول بوكس توك ده بيتم عن طريق طبعا الاتش سي. بنبدأ نتكلم على المشاكل اللي تمت في الأسبوع ككل، ايه الإجراءات الجديدة، ايه الريكوايرمنت المطلوب عليكم، لو في طبعا بروسيدر نازلة، لو في أي حادث لا قدر الله، لو في مثلا ليسون ليرن دروس مستفادة، كل ده طبعا بنضيف محاضرة مجمعة للعاملين بالموقع. طبعا بتبقى ما تزيدش عن نص ساعة أو بكتير أو نص ساعة مرة في الأسبوع، فبنسميها ماسيف تول بوكس توك. طبعا قلنا في سبيسيفيك تريننج. السبيسيفيك تريننج دوت اللي هو تريننج مختص بكل اكتيفيتي، يعني تريننج للليفتنج، تريننج للويلدنج، تريننج لعمليات اللحام، عمليات الحفر، المعدات والى اخره. تمام كده. ده بالنسبه او نبذه سريعه على اول اكتيفيتي انت بتقوم بيها راجل كاتش سي، ان انت بتعمل ابديت وبتعمل ايه بريباريشن للتريننج بروجرام موجود عندك في مجال العمل. تاني حاجة من الأنشطة بتاعتك اللي انت بتشارك فيها أو بتقوم بتنفيذها اللي هي الايه الورك بيرميت سيستم. وانا زي ما قلت الاول تصريح الاعمال او تصريح العمل من احد قلنا التروس المهمة اللي بتتحكم في العمل.
فتصريح العمل انا دوري ايه؟ انا بيبقى البيرميت كوردينيتور او منسق التصريح او مصدر التصريح، في الغالب بيبقى ليه دور اساسي من الراجل بتاع الاتش اس سي لو في مراحل انشائيه، او في اعمال التشغيل طبعا بيبقى من الايه الاوبريشنز، اعمال التشغيل اللي هم اعمال التشغيل. فانا اللي بيبقى ليا خانه اساسيه في البيرميت او البيرميت في اصدار التصريح، وبتاكد ان البيرميت دوت تم ملئه حسب الاشتراطات وحسب المواصفات الموجوده في مكان العمل. طبعا البيرميت قلنا ليه انواع وبيبقى بيطلع يوميا. فاول حاجه انا ببدا بيها في يومي، الراجل سواء لو انا مشرف اتش اس سي، مشرف سلام، او تكنيشن واقف على مكان العمل، اتاكد ان التصريح تم اصداره وان التصريح فاليد وسليم، وراجع على كل الامضاءات اللي موجوده فيه، وراجع على كل الايه الاتاشمنت او المرفقات اللي موجوده في التصريح. زي ايه الاتاشمنت او المرفقات؟ زي مثلا ريسك اسسمنت او الميثود اوف ستيتمنت، او مثلا عندي خطه رفع بتبقى مرفقه بالتصريح، عندي شهاده حفر، شهاده عزل، كل الكلام ده طبعا بيبقى موجود ومتعلم في تصريح الايه العمل، زي ما هنعرف بعد كده في محاضره خاصه على الورك بيرميت. طيب الاكتيفيتي اللي بعد كده اللي هي الانسنتيف سكيم والديسيبلينري اكشنز او ديسيبلينري بروجرام، ودي من اللي هي بنسميها احنا يا جماعه سياسه الترغيب والترهيب. ودي من التولز المهمه جدا، لان انت هتقابل في مجال العمل الموضوع مش سهل. يعني الموضوع ان انت بتتعامل مع عماله، هتلاقي عماله طبعا في منها الناس اللي هي الخبره، الناس اللي هي عارفه يعني سيفتي، وفي هتلاقي عماله مش مقتنعه يعني خالص بالاتش اس سي. فلازم تبقى شغال معاهم بسياسه الترهيب والترغيب. لازم انت عندك في بروسيدرز بنسميها انسنتيف اللي هي مكافآت وتحفيز، وتاني برضو سياسه تانيه للمعاقبه. فانت بتحط الايه الديسيبلينري اكشنز، وبتحط في نفس الوقت الانسنتيف سكيمز او اللي هي ايه برامج التحفيز. طبعا برامج التحفيز بتبقى متنوعه متعدده. يعني من احد البرامج اللي احنا شفناها قبل كده وشفتها في احد المشاريع، كانوا بيجيبوا هدايا عينيه، بيجيب مثلا ثلاجات وبعض الاجهزه الكهربائيه الصغيره، بيجيب بعض الكروت. دي بتبقى هدايا طبعا للناس اللي هي بتبقى متفوقه في مجال الاتش اس سي، وتكون تحت السبوتس. يعني الراجل ده بتبقى طبعا الراجل دوت بيلتزم بالسلامه والصحه المهنيه، ببدا اديله ايه مكافاه. طبعا في بعض البرامج اللي احنا بنبدا نطبقها زي الستوب بروجرام او حاجه بنسميها الفايف ستار بروجرامز. دي كلها برامج بنسميها برامج ايه تحفيزيه. طب على العكس طبعا ببدا اعمل الديسيبلينري اللي هي العقوبات. طبعا العقوبات ما تبقاش عشوائيه، لازم يبقى في عندي لائحه، واللائحه دي انا اللي بحددها من خلال البروسيدرز. زي ما قلنا في الاول ان البروسيدرز هي الريجوليتور او هي المنظم بتاعي اللي بيخص اعمال الايه الاتش اس سي. فاللائحه عندي طبعا بتبدا من 3 اشياء. اول حاجه بسميها فيرست وورنينج، تحذير اولي. لو مثلا ان الرولز او القاعده بتقول لي ان الراجل مثلا يبقى لابس مهمات الوقايه الشخصيه، ولقيت الراجل او العامل بيخالف المهمات او بيخالف بعض تعليمات السلامه والصحه المهنيه، بدي له وورنينج اولي وورنينج شفوي. لو لقيته خالف نفس المخالفه تاني، ببدا اعمل له ايه تحذير مكتوب. ولقيته طبعا خالف، ابدا هنا بقى في العقوبات. في ثالث مره في بعض العقوبات توصل للطرد النهائي من الموقع، في عقوبات خصم مالي، في عقوبات مثلا اعمل له اعاده تدريب او تاهيل من جديد، وفي طبعا عقوبات بتبقى زي ما قلنا ترمينيشن. فاللائحه دي لازم تكون موجوده عندي في مكان العمل، وابقى عارف المخالفه وايه العقوبه بتاعتها. طبعا بيطلع تقرير مخالفه، ومن خلال تقرير المخالفه ده ببدا ايه اسجل الافراد اللي حصل عندهم عقوبات وحصل عندهم مخالفات. انت طبعا الراجل كدول اتش اس سي بتشارك في الموضوع دوت. طبعا احنا كنا عاملين حاجه بنسميها مثلا للسواقين درايفنج بوينت سيستمز، بشرحها لكم بعد كده. كنت عامل انا نقط كده للسواقين، ونظام ده كان ناجح جدا. كل سواق مثلا كنت بعمل له مثلا من 0 ل10. يعني السواق لو جاب 10 نقط ببدا اديله ايه مخالفه شفويه. 10 ل25 تبقى ايه المخالفه هنا مكتوبه. ولو قرر بقى المخالفات، بقى عندي كده لسته من المخالفات، ووصل مثلا ل50 نقطه، ببدا امشيه من الموقع، لان طبعا السواق من الحاجات المهمه موجوده في مكان العمل. طب النشاط الرابع اللي احنا بنقوم بيه ال HEC meeting او ال HEC group meeting، اللي هي اجتماعات السلامة والصحة المهنية. ودي من الحاجات المهمة جدا في عملية الكوميونيكيشنز وعملية التواصل، سواء مع المقاولين، سواء مع الموظفين الموجود في مكان العمل، سواء مع زمايلك اللي هم في نفس الليفل بتاعك. فانت راجل ك HEC، سواء HEC manager او HEC engineer او
اتش اس سوبرفايزر لازم تقوم بعمليه الايه الكوميونيكيشن، سواء في اللاين بتاعك الليفل بتاعك او الليفل الاعلى منك او الليفل اللي تحت منك. احنا طبعا عندنا في عده انواع من الاجتماعات. اول نوع بنسميه احنا الكيك اوف ميتنجز، وده اجتماع بيتم قبل بدايه المشروع، وده بيبقى يقعد فيه طبعا الكلاينت العميل مع المقاول العام والمقاول الايه التنفيذي، ونبدا نقول نديله نقط الستارت او نقط البدايه وايه الريكويرمنت بتاعت الاتش اس سي. بناقش في الكيك اوف ميتنج دوت طبعا العقد، وبناقش فيه الريكويرمنت والاتش اس بلان والدوكيمنت المطلوبه منك ايه والاشتراطات الموجوده في مكان العمل. مش موضوعنا دلوقتي، لكن دي بتبدا قبل بدايه المشروع. النوع الثاني والمهم جدا بنسميه الويكلي اتش اس سي ميتنجز، والويكلي اتش اس سي ميتنج ده من الادوار المهمه جدا بين المقاول العام والراجل بتاع الاتش اس سي والراجل بتاع المقاول التنفيذي. ببدا اعمل معاه اجتماع دوري. الاجتماع ده ببدا اشوف الاكشنز المطلوبه منه ايه، وايه المخالفات اللي تمت، الحوادث تمت، والاستاتستيك والبرفورمانس بتاعك والريكورد بتاعك، ونبدا نتناقش ويبقى في تواصل ويبقى في نوع من المتابعه للبرفورمانس بتاعت الاتش اس سي بتاع المقاول. في نوع تاني من الميتنج بنسميه اللي هو الويكلي الاتش اي سي مانجمنت ميتنجز، وده طبعا من التوب مانجمنت، من الحاجات الاساسيه ان اي مانجمنت، وقلنا زي ما قلنا مانجمنت ناجح لازم يبقى ايه بيناقش الاتش اي سي. فاداره المشروع لو بتهتم بالاتش اس سي، عندها فيها سياسه بتدعيم السلامه والصحه المهنيه، هيبقى ليهم بارت او ليهم جزء ان هو بيناقش فيه الاتش اس سي. طبعا انت بتشارك في المانجمنت اتش اس سي ميتنج، وفي نفس الوقت برضو في اجتماعات تانية بنسميها الويكلي امرجنسي تيم ميتنج. طبعا احنا في الامرجنسي بلان او خطه الطوارئ بيبقى فيه فريق للطوارئ. فريق الطوارئ ده لازم يجتمع على الاقل مره كل اسبوعين، او مره قبل خطه الطوارئ بيبدا ينفذها، بنسميها دريلز. زي ما احنا شايفين هنا في الصوره دي من احد المشاريع لينا، كان مشروع مهم جدا. ازاي بنعمل دريل وهمي على عمليه الحريقه في لايف لاند. في الدريل دوت بنعمل اكسرسايز او اختبار لعربيه المطافي، اختبار لخراطيم الاطفاء، اختبار لفريق الاطفاء ازاي هيعرف يطفي، الريسبونس بتاع الاستجابه بتاعته. فبالتالي ده كله بيتم في اجتماع قبل الدريل دوت. فلازم انت راجل اتش سي بتشارك معاهم في الاجتماعات الخاصه بالامرجنسي ميتنج. بعض المشاريع المهمه والمشاريع الضخمه بيحتاج فيها ترانسبورتيشن وعمليه نقل لمعدات تقيله، فبنعمل حاجه اسمها ترافيك كوردينيتور او ترافيك مانجمنت، وبالتالي بيبقى فيه ترافيك ايه ويكلي ترافيك ميتنجز، وبيبقى فيه ترافيك كوردينيتور الراجل المسؤول عن عمليه النقل بيجتمع وبيبدا بيناقش معانا خطط النقل وخطط الترانسبورتيشن او خطه الايه الترافيكس اللي موجوده في مكان العمل. طبعا انت ليك دور كاتش سي، بيبقى لينا دور في خطه اللي هي الترافيك. يبقى احنا كده لحد دلوقتي احنا عرفنا من الخطوط العرضيه عندنا احنا بنعمل ابديت للتريننج، بنساهم في الورك بيرميت، بنساهم في الانسنتيف سكيم بروجرامز والديسيبلينري، بنعمل الاتش اس سي ميتنجز او الجروب ميتنجز. في طبعا نوع من الاجتماعات انا نسيت اقوله لكم اللي هو الانسيدنت والاكسيدنت انفستيجيشن ميتنج، اللي هو اجتماعات للتحقيق في الحوادث، ودي من الحاجات طبعا المهمه جدا اللي بتتم بعد كل حادثه. بنعمل انفستيجيشن للحادثه، بعمل اجتماع المقاول العام وبنناقش فيه اسباب الحادثه والروت كوزز او الاسباب المباشره والجذريه للحوادث. طيب خطة الطوارئ زي ما قلنا الامرجنسي ريسبونس بلان انا بساهم فيها، بعمل ابديت لخطة الطوارئ، بعمل حاجة اسميها دريلز اللي هي خطط وهمية بشارك فيها. زي ما قلت بحط حاجة اسمها امرجنسي دريل سكيدول. يعني ايه سكيدول؟ يعني بحط خطط موضوع حسب ايه ظروف العمل. يعني انا شغال في المرحله الاولانيه في العمل في المراحل الانشائيه، بعد كده اشتغلت في وركينج ات هايت، يبقى اعمل خطه لواحد بيقع مثلا من ارتفاعات، طب هعمل له ريسكيو ازاي وانقاذ ازاي وهكذا. طبعا انا بشارك في الامرجنسي بلان وخطط الطوارئ زي ما احنا شايفين هنا ايه في الصوره بتاعتنا. طبعا احنا صور من احد المشاريع هنا كنا عاملين احتفاليه مثلا بالبرفورمانس بتاعنا، او كنا عاملين ماسيف تول بوكس توك، وهنا مثلا بيدي موتيفيشن احد المشاريع، عاملين موتيفيشن طبعا للافراد بنديهم جوائز وبتبقى معلنه عشان كل الناس تبقى عارفه يعني ايه اتش اي سي وقيمه الاتش اي سي. طيب من اهم الاكتيفيتيز بتاعتنا برضو اللي هي المانجمنت ووك ثرو. مش كل حاجه تبقى على الراجل بتاع الاتش اس سي هو بقى اللي بيهتم، لا المانجمنت كمان او الاداره لازم تهتم بالاتش اس سي. بالتالي انا من احد البرامج بتاعته بعمل له حاجه اسمها ويكلي مانجمنت ووك ثرو. كلمه ووك ثرو يعني جوله،
في الجولة دي طبعا بخلي المانجمنت سواء كونستراكشنز او المانجمنت اللي هو بتاعة المشروع يبدأ يلف معايا جولة اسبوعية، ويبدأ يطلع المشاكل بنفسه اللي هي خاصة بالاتش اس سي، وبعد كده يسجل المشاكل دي ويطلع منها اكشنز، والاكشنز دي بعمل لها ايه، حاجه اسمها تراكنج زي ما هنعرف دلوقتي، حاجه اسمها الايه، الاكشن تراكنج ريجسترز، وابدا ايه يعمل فولو اب على المشاكل الخاصه بالاتش اس سي. فالمانجمنت بيشارك معايا، يبدا يلف يعمل جولات خاصه بالايه بالاتش اس سي في كل اسبوع. طيب من احد الاكتيفيتي او من احد المهام اللي بيقوم بيها الراجل الاتش اس سي اللي هي الاوديتس والانسبكشنز. طبعا في فرق طبعا بين الاوديت وفرق بين الانسبكشن. الاوديت انا بقيم سيستم، بقيم نظام موجود في مكان العمل، زي ما قلنا السيفتي مانجمنت سيستم، وقيم بيرفورمانس، يعني بشوف السيستم شغال مش شغال، بشوف الخمس تروس اللي احنا كنا بنتكلم عليهم دول شغالين ولا مش شغالين. لكن الانسبكشن ده بعمل تفتيش على مكان العمل نفسه، فحص، بتعامل مع معدات، بتعامل مع افراد، بتعامل مع انشطه. طبعا الاوديت بيبقى فيه منه ثلاث انواع، بيبقى اما انترنال يعني داخلي من خلال الاداره بتاعتك، بيجي الكوربريت اتش اس سي مثلا اوديس، او ممكن يبقى اكسترنال يعني خارجي، لو انت عندك مثلا شركه بتاعتك بتوثق شهاده الايزو فبتمشي على مثلا على 45000 او الايزو 45000، قبل كده كان الاساس 18000 واحد تحول ل 45، او قوانين الاوديت الخاص بالبيئه، فبالتالي بيجي اكسترنال اوديتور ويديك شهاده يقول ان الشركه دي عندها سيستم، عندها سيفتي مانجمنت سيستم، وبياخد السيرتيفيكيشن. او بيبقى الكلاينت اوديت عليك، بيبقى الكلاينت في مجال العمل بيعمل عليك ايه، ريجولار اوديت، كل مثلا 3 شهور بيبدا عليك ايه، بيعمل عليك انسبكشن او بيعمل عليك اوديت بيديلك تقييم. طيب الانسبكشنز زي ما هديكم في محاضره بعد كده، هو طبعا انا بقسم الانسبكشن او الفحص لثلاث انواع. اول نوع اللي هو الفاسيلتي انسبكشن، ببدا اعمل فحص على الفاسيلتيز. يعني ايه فاسيلتيز؟ يعني مثلا المكاتب اللي عندي، التي سي اف، العيادات، الويلفيرز اللي هي اماكن الترفيه للعاملين، زي مثلا الواشنج فاسيلتيز اللي هي اماكن الغسيل، الحمامات، تواليتات، الكامبات، كل دي بسميها ايه، بسميها فاسيلتي انسبكشنز. طيب النوع الثاني انسبكشن هي الايكويبمنت انسبكشن، وهو الفحص المعدات، وده بيشمل طبعا جميع المعدات اللي عندي في السايت، يعني منها الهيفي ايكويبمنت اللي هي اللوادر والبلدوزرات والاوناش والى اخره، منها الالكتريكال ايكويبمنت معدات الكهرباء اللي موجوده في مكان العمل، زي المكن اللحام، لوح الكهرباء، منها الليفتنج ايكويبمنتس، منها البي بي اي اللي هي مهمات الوقايه. ممكن اعمل انسبكشنز على انسبكشنز على قلنا الليفتنج، والانسبكشنز على العربيات او المعدات الموجوده معاك، على السلالم، على السائلات، كل دي من الايكويبمنت انسبكشن. اخر نوع من الانسبكشن هي الاكتيفيتي او هو النشاط اللي بيتم في مكان العمل، ببدا انا اشارك في الانسبكشن. يعني ايه؟ عمليه لحام، فعمليه اللحام دي فيها شغل على العالي، هنا الاكتيفيتي عندي working at heights مع ويلدنج اكتيفيتي، ابدا بقى اشيك على البيرمت، واشيك على الريسك اسسمنت، على الدوكيومنتيشن، على السقاله اللي هو الراجل شغال عليها، السلالم بيطلع بيها، الكابلات، فدي كلها على بعضها بنسميها اكتيفيتي او تاسك ايه انسبكشن. طيب الاكتيفيتي اللي بعد كده او النشاط اللي بعد كده بعمل ابديت لايه، احنا قلنا للورك بروسيدرز، وانا شرحت حته البروسيدر دي مش هنتكلم فيها تاني، زي قلنا مثلا اللوك اوت، تاج اوت بروسيدر، ورك بيرميتس، الهازارد كوميونيكيشنز، الاوفيس سيفتي بروجرام، دي انواع من الانواع اللي انا ببدا اشارك فيها، او البروسيدرز او الاجراءات السلامه اللي انا بشارك فيها في مكان العمل. طبعا ليها دور مهم في الايكويبمنت، وقلنا الايكويبمنت انسبكشنز او فحص المعدات، ودي طبعا ما بيقومش بيها لوحدي، او الراجل اتش اس ما بيقومش بيها لوحده، لا ده بيساهم معاه فيها الايه، المينترانس انسبكتور، او بيقوم فيها كل الديسيبلين. يعني كل ديسيبلين، يعني مثلا لو عندي فحص على كهرباء بيجي معاه متخصص الكهرباء بيفحص معايا بيانات الكهرباء، وانا بفحص معايا السيفتي ايتمز. طبعا الفحص بيبقى من خلال تشيك ليست، التشيك ليست دي طبعا بيبقى كاتب فيها كل الايتمز، انا بس بعمل تشيك عليها، وبعد ما بخلص فحص بعمل حاجه اسمها كولر كود سيستم، بحط نظام كودي. النظام دوت بقول ان كل شهر في لون معين تم فحص، مثلا انا بسميها جيربي، جرين، ريد، بلو، واي. يعني جرين في الشهر الاول في يناير، ريد في فبراير، بلو مثلا في مارس، اليلو في ابريل، وبتبدا السايكل كل شهر بعد ما بفحص المعدات والاكويبمنت عندي ادي اللون الكودي بتاع الخاص بيه.
طبعا عندي في كولر كود سيستم بيبقى موضوع حسب المشروع بمشي عليه. بعمل ريجستر للمعدات اللي موجوده في مكان العمل، لازم اتاكد ان المعدات اللي عندي كلها ريجستر، يعني ايه مسجله، ومعمول لها مينتنس بروجرام وعامل لها تراكنج. ما بقاش المعدات عندي داخله طالعه في السايت انا مش عارف عندي كام معده، مش عارف الاوناش اللي شغاله دي متعايره ولا مش متعايره، اتفحصت ولا ما اتفحصتش. فانت دورك انت بتعمل تراكنج للكلام ده، بتعمل تراكنج سيستم للمعدات اللي موجوده في مجال العمل. طبعا في نوع ثالث من الانسبكشن اللي هو بنسميه ثيرد بارتي انسبكشنز او الكاليبريشنز، ودي طبعا في الغالب بتبقى لسبيشال ايكويبمنت زي الاوناش و الهيدروليكس او الايه البريشر تيست سيستمز او الكمبرسورات او اي معدات خاصه. طبعا بطلب انا بتيجي جهه ثالثه زي مثلا زي يعني بدون تحفظ بذكر الاسماء عشان ما يبقاش دعايه، شركات بتبقى شركات مختصه للمعايره. الشركه دي بتدي لك شهاده، الشهاده دي بتضمن ان الونش مثلا اتعمل عليه فانكشن تيست وتعمل عليه حاجه اسمها كاليبريشن تيست، تطلع شهاده معايره او الكاليبريشن ان الونش ده بيقوم بالوظائف بتاعته وان هو امن للتشغيل. اخيرا وليس اخرا، يعني احنا طبعا دي اخر حاجه مهمه جدا بعملها او اللي انا دوري فيها كاتش سي، اللي هي الاكشنز والفولو اب اللي بنسميها المونيتورنج او التراكنج ريجستر. بعمل حاجه اسمها اتش اس اي تراكنج او اكشن تراكنج ريجستر. كل الاكشنز اللي انا بتبقى عليا سواء في اجتماعات في حوادث في ووك ثرو بجمعها كلها في حاجه بسميها اكشن تراكنج ريجستر، سجل لكل الاكشنز. طبعا هوريكم انا في نهايه المحاضره كده اكزامبل سريع على الاكشن تراكنج ريجستر وعلى الريسك اسسمنت. طبعا في الاكشن تراكنج ريجستر دوت ببدا اسجل فيه الاكشنز، بسجل فيه ايه هي ريكوايرد كنترول ميجرز، وبقول الديت بتاع تقفيل الاكشنز دوت ومين هيقفله وهل الستاتس بتاعته تقفل ما تقفلش. يعني سبيل المثال في ونش محتاج معايره، فده بالنسبه لي اكشنز، بقول ان الونش رقم السيريال نمبر بتاعه كذا، المفروض الشركه بتاعته تعمل لها معايره او تعمل لها انسبكشن، بكتب كده الانسبكشن وده على مين، على اداره الصيانه مثلا، وبنقول اديله ديت او تاريخ ان التاريخ الايه الاكشن دوت في دوت الايه الستاتس بتاعته. طيب بعمل فولو اب طبعا على الانسيدنس، بعملها تراكنج، بعمل تراكنج طبعا على السيفتي مان باورز اللي موجودين في العمل. دي كانت نبذه سريعه كده على الاكتيفيتي اللي احنا بنتم عليها. طيب زي ما انا قلت لكم يا جماعه، عشان اظهر كل المجهود اللي انا عملته، يعني اللي احنا عملناه كله اللي انا شرحته بس مثلا في 10 دقايق ولا بتاع، ده مجهود بيقوم بيه الراجل بتاع الاتش سي، لا تتصوروا ان ده مجهود كبير جدا. فلازم اظهر المجهود بتاع الناس دوت. طب اظهره ازاي؟ في بيرفورمانس. يعني ايه بيرفورمانس؟ يعني الاداء. بعمل حاجه اسمها كي بي ايز. الكي بي ايز زي ما انتم شايفين الداشبورد دي، وانا شرحتها قبل كده في فيديو قبل كده ازاي تعمل داشبورد تظهر فيه الاكتيفيتي بتاعتك، السيفتي بتاعك، البرفورمانس بتاعك. طبعا البرفورمانس بتاعي بيشمل دايما بيعتمد على المان باورز، عدد العاملين اللي موجود في مكان العمل، وحاجه بسميها السيف وركينج اورز. السيف وركينج اورز اللي هي ساعات العمل الامنه. ده لازم اهم حاجتين او ريفلكتد عني، وبالتالي في الاخر بتدي لي ايه ريفليكشن او بتنعكس على حاجه بسميها ال تي اي اف اللي هي اللوست تايم انجري فريكوانسي. زي ما انا شرحت قبل كده في الجزء الاولاني، الحوادث بتاعتي المسجله اللي هي بتبدا من الميديكال وبعد كده ال تي ايز وبعد كده الفاتيليتي. فبقيس الريفرنس بتاعي مثلا، يعني مثلا هنا شايفين كده مثال 2017 الفريكونسي بتاع الحوادث بتاعي كان 2 من 10، انا التارجت بتاعي كان 0.25 اللي هو 25%. بقيسه حسب الستاندرد بتاعي وببقى حاطط التارجت ده في بدايه المشروع. 2018 قلت الحوادث، نزلت 1 من 10، في 19 زادت بقت 0.3، عديت التارجت بتاعي. طبعا قلت بعد كده 2020 1 من 10. طيب انا في خلال انا بهتم ليه بالتارجتس زي ما قلت، بيكون بيطلب مني بعد كده في البري كواليفيكيشنز او في نهايه في مشاريع جديده في الترسيع مشاكل، بتطلب مني الريكوردز بتاعتي او السجلات بتاعتي، ببدا اديله ايه السجلات بتاعت اخر 5 سنين. طبعا هنا برضو هنا هنشوف هنا مثلا السيفيريتي اللي هي الشده، طبعا الاصابات هنا تكرارية الحوادث، وهنا الشدة. طبعا الشدة هنا مثلا كانت عالية 4، هنا 2.5، 3.5، هنا 2، وهكذا. برضو في الكي بي ايز او البرفورمانس انديكيتور بتاعي لازم بقول ايه هي الليدنج انديكيتور، ايه هي المؤشرات اللي بترفع من مستوى السلام، وايه هي اللاجنج انديكيتور، المؤشرات اللي بتنزل
البرفورمانس الاداء. طبعا الليدنج دي كل ما هو بيرفع من كفاءه الاتش سي بسميه الليدنج. يعني ايه؟ يعني اجتماعات السلامه اللي بعملها، الانسبكشنز اللي بعمله، الاوبزرفيشنز، الملاحظات اللي بشوفها سواء بوزيتيف او نيجاتيف بالنسبه لي ليدنج. تقارير التراكنج ريجستر ده ليدنج. عملت كام اجتماع، كل دي بالنسبه لي. عملت كام دريل، كل دي بالنسبه لي ايه؟ ليدنج. لكن اللاجنج طبعا بتبدا بالحوادث. دي مؤشرات ان انا عندي في ضعف في اداء السلامه، كثره التكراريه بتاعه الحوادث، عندي مثلا حرائق، عندي في دامج، عندي في طبعا ما بعملش انسبكشن كتير، او عندي نيجاتيف اوبزرفيشن كتير، لاك اوف تريننج. كل الكلام ده بالنسبه لي بيعتبر ايه؟ لاجن انديكيتور. برضه في الكي بي اي بتاعي بشوف مؤشرات التريننج وساعات التدريب والايه والاوبزرفيشنز بتاعتي او الملاحظات اللي انا بطلعها في مجال العمل. زي ما احنا شايفين هنا، ادي هنا كنت طبعا بطلع بوردة تانية بشوف الانسيدنت بيراميدز بتاعي او البرفورمانس بتاعي. بشوف مثلا احنا بنقيس مثلا الريفرنس بتاعنا الاي او جي بي، التارجت بتاعي بحط التارجت على الشمال، وهنا دي طبعا البرفورمانس بتاعي. يعني ده الاكشوال برفورمانس بتاعي. ببدا بالسيف وركينج اورز او السيف مان اورز وزاويه ال تي اي، يعني ساعات العمل من غير حوادث، 6 مليون مثلا و320 الف ساعه. بعد كده الاوبزرفيشن. يبقى في الانسيدنت بريم بتاعي ببدا مثلا في القاعده عندي بشوف ايه السيف وركينج اورز وزاويه ال تي اي وزاويه انسيدنت. ده بالنسبه لي ليدنج. برضو في البيراميد دوت بشوف السيفتي اوبزرفيشن، عملت كام اوبزرفيشن، ودي من دوري انا كاتش اس سي ومن دور طبعا المشرفين الموجودين في مكان العمل والعماله كمان، ان هم بيدوروا على ملاحظات السلامه. احنا قلنا يا جماعه الحادثه بتبدا من الاوبزرفيشنز. بعد ما بعمل كابتشر الاوبزرفيشنز، شفت حفره مش متقفله وسبتها، جه واحد بعد كده راح واقع فيها، يبقى انا ما خدتش الاكشن الاولاني ان هو قفلت الملحوظه دي. في ملحوظه عندي ما قفلتهاش، عاوز يبقى في ريلاكسيشن عندي. الاوبزرفيشن بعد كده بتتطور لنير مس، والنير مس تطور بعد كده للانسيدنت، والانسيدنت بعد كده لفتاليتي. فمهم جدا ان اشوف اعداد او اعمل تراكنج للايه الاوبزرفيشنز اللي موجوده في مكان العمل. مهم جدا اعرف التريننج اورز بتاعتي، وبالنسبه وبقيسها بالنسبه لعدد العاملين عندي، قد ايه ساعات التدريب بتخش معايا في البرفورمانس، كم فيرست ايد. او طبعا من اول هنا لغايه هنا طبعا لغايه التريننج ده بسميه مثلا الليدنج. ببدا هنا من لاجن الاسعافات الاوليه او حوادث اللي فيها الفيرست ايد. ببدا كده بقى الايه المينور انسيدنت زي ال تي اي والميديكال والريستريكتد، وطبعا الريكوردمنت انسيدنت. طبعا انا التارجت بتاعي زيرو فاتيليتي، وانا ببقى حاطط تارجت هنا عشان ما ايه التارجت دوت ما احطش لنفسي يا جماعه تارجت زي ما قلنا في الاول في الجولز بتاعتك. ما احطش تارجت مجحف ليك، ما اقولش المشروع دوت انا هنفذه من غير ولا حادثه. طبعا دي حاجه مستحيله. احنا طبعا بنحاول، لكن مش هنقدر نمنع حدوث الحوادث. فالتارجت بتاعك لازم يبقى ايه؟ ريلابل او اتشيفبل، يعني تقدر تنفذه. فهنا حاطين تارجتس مثلا كان 24.6 سيفيريتي، 0.4. ده من احد المشاريع اللي هي ريكوردبل انسيدنت. الريكوردبل انسيدنت اللي هي الحوادث المسجله، اللي هي بتشمل الميديكال والريستريكتد والال تي ايز والفاتيليتي. طبعا ال تي اي فريكونسي كان 0.2، والفاتيليتي طبعا التارجت بتاعي زيرو. هنا طبعا بقول الليدنج كي بي ايز، كام اجتماع بعمله في الشهر مثلا، او الاكيوميليتيف حسب ما انا بقول الانديكيتور بتاعي. الانسبكشن قد ايه، السيفتي اوبزرفيشنز قد ايه، التريننج اورز بتاعتي قد ايه، الدريلز اللي انا عملتها كام، التول بوكس توك سيشنز محاضرات، الاوردز طبعا اللي هو الايه احنا قلنا الانسنتيف والريكوجنيشن بروجرام بتاعي. اللاجنج مثلا فاتيليتي في كام فاتيليتي، في ريكوردبل انسيدنتس، اللوست ورك داي كيسز، الريستريكتد، وكل ما هو ايه انسيدنت واكسيدنت. وهنا بقول السيفيريتي والفريكونسي تشارت بتاعي، مثلا هنا زيرو، هنا طب تمام. بكده احنا الحمد لله كده خلصنا كده الفكرة عامة كده عن مفهوم السلامة والصحة المهنية او ال HSE Review. اتمنى يكون الموضوع ما يكونش صعب عليكم. اتمنى يكون ان انا اديت نبذة كده سريعة عن مفهوم ال HSE. ولو حد طبعا بعد الكلام دوت يكون مشكور ان هو فكر يشتغل في المجال، هو المجال طبعا زي ما قلت لكم كنصيحة هو متعب شوية، لكن اللي يحبه طبعا ان شاء الله هيدي فيه اكتر، لان هو الهدف نبيل. الهدف ان احنا بنحافظ على حياة الافراد وحياة المجتمع اللي حوالينا. فربنا يسلم ان شاء الله. لو في اي حد ليه ملحوظة، اي سؤال، اي استفسار، يا ريت في الكومنتات تحت.
وياريت طبعا يعني تفضلا يبقى فيه لايكس او اشتراك عشان المزيد ان شاء الله تشجعونا. ان شاء الله يبقى فيه محاضرات وديسكشن اكتر. ان شاء الله هيبقى فيه كورسات، هبقى هدي كورسات اونلاين هنا على القناة، بالاضافة يبقى فيه اقتراحات اخرى، يبقى فيه ديسكشنز على كذا موضوع. يعني مثلا الكيك اوف ميتنج انا اشرح لكم يعني كيك اوف ميتنج، انا اشرح لكم يعني ايه ريسك اسسمنت، حاجات مختصرة كده ان شاء الله اللي هي تساعدنا في الشغل وتساعدنا وتعيننا ان شاء الله على الخبرات بتاعتنا في الشغل. اتمنى يكون الموضوع عجبكم، ولو في اي استفسار زي ما قلنا يبقى في تواصل تحت من خلال الكومنتات. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.